النهارده رايح مكان جديد في راس الخيمة. انا مش هقول لكم اسمه ايه، لما نوصل هناك هتكلم عليه. المكان جامد جدا وبرضه بايتين عندنا كامب وهنصور طول الليل والصبح. اشوفكم هناك. Again, checked, ready to go. وقفنا دلوقتي في مليحة تقريبا هو ده الاسم. يعني الدنيا مفيش ريتشارد اهو. He's there and it's like a couple of supermarkets in the middle of nowhere. احنا تهنا في اول 5 دقايق. لسه طالعين من البيت وتهنا في الطريق، يعني لسه اصلا ما دخلناش في اي حته. دلوقتي اهو الدنيا بره عفره، يعني ما غيركوش شكلنا. الدنيا بره العفره جامده جدا. عفره ولا عفنه؟ عفره. معفنه. معفنه دي حاجه تانية. معلش العربي بعافيه شويه. هو عيب عليك يا عم. بقى بيتكلم مصري اهو. ايه الكلام ده؟ بص الدنيا بره عامله ازاي، بص الدنيا بره عامله ازاي، بص الدنيا عامله ازاي. انا مش عارف احنا هنبات ازاي في الجو ده، بس هنحاول. يعني السما مش باينه اصلا. جبنا مراتب زي دي كده، وجبنا منفخ بالكهرباء وكل حاجه تمام جدا. وبعدين اكتشفنا ان البتاع اللي بتشغله مكسوره، فبنلزقها بسولوتيب. يعني نحط عليها سولوتيب. السولوتيب ده بقى جبناه منين؟ اللي هو لازق العلبه دي. طب وليد, where'd you put the knife? Which knife? The knife, I gave you the knife. It's here. ايوه. كيب. مش عارفين ايه اللي هيحصل بصراحه. ربنا يسترها. قولوا الله. شفتوا المكان عامل ازاي؟ We're gonna have to fill both pretty quick, huh? Yeah, man. Didn't work. ما اشتغلتش ها؟ ما اشتغلتش. شغال. Oh shit! What the fuck? What? It's not plugged anymore. What the hell is that? Is it? Oh wait, man. It charges when I It's like again. Do it. Take the thing. Okay, hold on. It's working. What the heck? Okay, cool. See what happens. Shit, already. Keep going. No! Really? That's it? No. Why wouldn't this thing work with the wire? I don't understand why anyone would invent this. Why put a wire on it if you can't use it with the wire? I have no idea. I don't understand. Maybe to be like in China. More... Explain this to me, China. China, you need to answer for yourself. Maybe to be more portable. Yeah, to get out of the car, not to. I need it to work. Okay, watch this. Now that it's plugged in, it's not working. When I unplug, it's going to start working. What? What? Why?
back in, it stops. Yeah, stop. What? So imagine every time you plugged your phone into charge, it turned off. And when you take it off, It starts it working. starts charging. Geniuses, these guys that built this. اللي حصل دلوقتي اللي عرفناه ان البطارية ديت لازم تتشحن 16 ساعة 16 ساعة قبل ما نستخدمها اصلا. انا هقع يعني، اللي هو مش فاهم ليه 16 ساعة. طب يعني انا ده الكامب بيخلص في 16 ساعة، احنا هنروح بعد 16 ساعة تتشحن 16 ساعة ليه؟ حقيقي ليه يعني؟ المنظر اللي هناك ده يخوف جدا. بصوا عدد الكاوتشات ده يخوف جدا. الهوا طبعا قاتل الصوت، بس عدد الكاوتشات ده يخوف جدا. اللي هو كم عربية حياتها اتدمرت هنا. مش عارف يعني المرتبة مش عايزة تتنفخ، فكده معنى كده ان المرتبة التانية برضو مش هتتنفخ. وده زي ما حضراتكم شايفين يعني طوب اهو، طوب. فيا ده اللي هيحصل. مستخبي من الهوا. فهو دلوقتي اللي هيحصل ان احنا هنعمل الخيم ونستنى بقى على المنفاخ على ما يتشحن شوية عشان يشحن مرتبة، وبعد كده نشحن شوية ونشحن المرتبة التانية. هي شكلها ليلة جميلة وعفرة وبتاع، انا مش عارف احنا كده ليه. صباح الخير. الساعة تقريبا كام؟ 6. مستني الشروق اهو. امبارح معرفتش اصور خالص، كانت الهوا كان جامد جدا، كان تقريبا 38 كيلو وحاجة كده، 38 كيلو في الساعة يعني. فمعرفتش اصور خالص اي حاجة دلوقتي. فبس اصحاب ريتشارد مشيوا، بس عملوا لنا اكل جامد جدا قوي. البتاع اللي انا لابسها دي عشان التراب، لان التراب برضو كان جامد وكده يعني. تقريبا الشروق هيبقى من ورايا. طبعا الدنيا ضلمه، انا مشغل الكشاف. المنظر هيبقى حلو قوي. السحاب ورايا شكله جامد جدا. القمر هنا بس طبعا هو هلال النهارده فمش منور كتير اهو. مستني اشوفكم لما الدنيا تنور شويه. طلعت اهي، الدنيا نورت، المنظر جامد. ريتشارد اهو. المنظر كان جامد جدا. بالليل كان حلو، بس كان الهوا معرفش، كان حاجة و30 يعني، حاجة و30 كيلو متر في الساعة. ودي الخيمة، أنا نمت في الخيمة دي كده. دي الخيمة نمت فيها وهي كده يعني، ده الهوا عمل فيها الموضوع ده وأنا نمت فيها وهي كده. أصحاب ريتشارد مشي وما كملوش، ما قدروش يقعدوا في الجو. 12 بس عملوا فراخ جامدة جدا على الفحم يعني وكده. كلنا كتير، واحنا بقى كملنا الليلة السهرة هنا. وكان في معانا، مش معانا يعني، بس كانوا الناحية التانية مش باينين، بس في جروب كبير جدا هناك كده في الحتة دي. في العموم كان التصوير جامد. انا معرفش اصور لما صحيت بعد ما قلت لكم هصور يعني، لان اتشغلنا مع الشروق الجامد ده. وبس
ماشيين دلوقتي لما الحاجة بتاعتنا مش هقول لكم اشوفكم الفيديو الجاي عشان ممكن اصور في الطريق، بس لو ما صورتش في الطريق اشوفكم الفيديو الجاي. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة عشان تشوفوا الفيديوهات الجديدة. دلوقتي بنستخدم الخيمة طيارة، ده اللي لقيناه يعني ينفع لها بصراحة ان احنا نستخدمها طيارة. الهواء ايه بس خلاص، شكرا باي باي. احنا هنشيلها عيب. اخيرا هنروح. يلا you are you? Let's do it. I'm in the car already. Let's go home. طبعا لسه جعانين فوقفنا هنا في المحل ده هنجيب فطار ونجيب شاي كرك. احسن حاجه في الدنيا الشاي كرك. صباح الخير بالليل. صباح الخير.